اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. كي راكم البنات؟ ان شاء الله كاع تكونوا بخير وفي احسن الاحوال. يلقاكم هذا الفيديو ان شاء الله يا ربي. اليوم جبت لكم بعض المشتريات. كاين مشتريات شراهم لي الزوج، كاين مشتريات شريتهم انا، مهم مشتريات جماعية. Bon الزوج جاب لي هذا ال sac كيما هكا، فيه شحال من حاجة غادي نوريكم en même temps نضحككم. انا راجلي مني راح يشري لي من داك تتلف له، ما يعرفش يشري لي، يقول لي انا ماذا بيا نعطيك تي دراهم وانتي روحي شري شراه خاصك، بصح يقول لي انا تتلف لي، وانا نبغيه هو يخير لي حاجة زعما هو يشوف لي. Bon هذيك الاولى brume شابه البنات، فيها ريحه les roses، فيها ريحتها شابه بزاف. وهذاك الزوج اللي وريته لكم هذاك gel intime، ننصح به المتزوجات، زعما فيه ريحه شابه يخلي لك ريحه النقا. وهذاك شامبوان اللي وريته لكم، هذاك شامبوان اللي تكون عندها chute de cheveux ولا شعرها يطيح، شعرها خاوي ولا يعمر لها شعرها غاية. وهادوك les pinces تاع اللي يقلعوا les points noirs. شوفوا هنا شرالي، شرالي كاسه والله العظيم. لا هي صافي شعل وانا نقول له على الكاسه راهي خاصتني وحده، هيا راح شرالي هادي. شوفوا البنات والله غير شابه، جاية حرشه تقلع لك الذنوب. ايا وفيها هذا من جهة lavette، من جهة فيها قولي انتيا فيها الحبل تاع الصابون، ومن جهة جاية كاسه جاية شابه. وانا هنايا نبغي هاد les chopes هكا اللي يكونوا كبار، نحكمهم كيما هكا يعجبوني في الشدة تاعهم. ايا راح شرا لي واحد الله يحفظه، مهم صحيت. شوفوا شحال شباب فيه سنجوب. هذا راني داساته ما بغيتش نحط فيه tellement عجبني، ما تحسيش كاش نهار نولي نشرب فيه. Bon البنات قلت لكم جاب لي هذيك الاولى، هذيك brume شابه ريحتها تاع les roses، وهذاك gel intime وال shampoing هذا. بعدا نعطيكم اللي عجبتها كاش حاجة تقول لي، من بعد نعطيها الاسعار. المهم انا الاسعار ما من بعد نتفقدها، مانيش عاقلة عليها. الحمد لله يا ربي. Bon كيما ال brume وكاع ما على باليش شحال هذوك صواح، ما على باليش شحال، بصح كيما لقاش نقول لكم شحال، parce que les cosmétiques هو شراهم لي ماشي انا. وهنا وريتكم شوية قش شريته لولادي، راكم تعرفوا صاي الحال بدا يبرد، شريت لهم شوية قش يكون شوية خفيف زعما. هذا تاع رايان، وهادو تاع هجوره، هادو شريتهم لها باش دير sport. شوفوا هادي شحال شابه، فكرتني كيما كنا نلبسو بكري هكا سروال تجي فيه هكا une bande هكا في الحاشية، فك surtout هذا ال pull. شوفوا هذا ال sweat، شوفوا شحال شباب جاي، تلبسيه مع حاجة تكون taille haute parce que جاي شوية coupé، تلبسيه مع سروال يكون taille haute. وهذيك ال survêt شريتها لها تجي طالعه. Voilà هذاك لقيته promotion، لقيته 50 mille، شريته عجبني en même temps. هنايا تريكو هذا شريته الرايان، دوك نفهمكم. هاد التريكو شريته وحده، تلاقيته شريته وحده، من بعد كي رحت حانوت واحد اخر شريت له قش واحد اخر، تلاقيت السروال كيما كيفه. ايا جا راجلي قال لي نديه له، قال لي هذا كيما ال pull اللي شريته له، قال لي نزيد نديه له باش زعما يتماريه مع ال tricot. Voilà ها voilà هذا الاصفر مازال ما لبسهش، ال pull لبسه بصح البونطالون مازال. Bon شريت لهم هكا parce que رايان ما كان عنده والو، كثريه شريت الرايان زعما parce que ماش عنده، كبر بالخف. شريت له تاني هاد ال survêtement هكا جاية مقطنه، هادي جاته علامة، جاته شابه. من بعد قلت نزيده غير بيجامات باش يقعد فيهم في الدار، باش قشه تاع الخرجه ما يبهدلهش. شريت له هذه هكا تاع كل يوم، هذه بيها بال pull تاعها voilà. وهذه تاع محمد، هذه شريتها له باش يدير sport، parce que عندي تاني محمد ولدي طوال بالخف. ايا تما تاوعه تاع العام اللي فات ما جاوحش، هيا قلت نشيله تاني وحده باش يدير sport. شوفوا ال pull تاعها شحال شباب، ال pull تاعها روعه البنات. هذا هو القش اللي كان عندي اليوم. المهم هذا هو الفيديو تاعنا، اللي عجبتها شي حاجة تخلي لي commentaire. مع السلامة.